مرحبا بنت شفاعات. بصراحة ربنا يعني عاجز الكلام ان يقال عليك ايه. قادرة، والله العظيم قادرة، بس هتقدري مين؟ هتقدري ربنا؟ هتقدري الحكومة المصرية؟ في زمان قصة اتشهرت قوي في الشرقية. بنت او واحدة كانت من جميلات الشرقية موتت جوزها من اجل حبيبها او عاشقها زي ما كان المسمى، لدرجة انه هو بيشنقها عشماوي قالك دي اجمل بنت انا شفتها في حياتي. اتعمل عليها فيلم اسمه غرام الافاعي، فضلت سنتين مدوخة وكيل النيابة انه يجد عليها دليل، واخت الضحية الله يرحمه. وفي الاخر سبحان الله ربنا عز وجل لما يرفع ستره بيدخلي تتفرجي على الفيلم ده لانه فيلم حلو قوي وهيعجبك. بس بصراحة انا اشهد لك، انت بتقولي 27 سنة، ده انت تودينا البحر وترجعينا عطشانين. ده انت قادرة وقوية. بتستقوي بمين؟ بتستقوي بزعيمة اللي بتقوي عضلة قلبك. بس لما ربنا بيأذن لا زعيمتك ولا مليون زيها. بتنكري ان انت رحتي الشرقية وحضرتي فرح وكنتي في الكوافير، والكوافيرة نزلت الفيديو واجبرتيها تمسح الفيديو. على فكرة المصدر اللي قال لي كل الناس عارفاه وانا بثق فيها جدا، عمرها ما هتنشر حاجة غير لما تكون واثقة انها صح 100%. تنسيش ان دي بلدها، ولما بنكون في بلادنا بيبقى كله مسمع على كله. متحاولوش تستخفي بعقولنا. وبعدين الموضوع ده لو اتحط في المحكمة سهل جدا ان احنا يوم 14 و15 و16 نجيب تحركات العربية اللي هي بنت من اللي هي بنتك الثالثة، تمام؟ ومين كان سايقها ومين كان عاملها. فمهما تخبي ربنا عز وجل كبير واكبر منك. اوعي تتزاكي علينا او تستقوي علينا بمافيتك وزعيمتها. ربنا اكبر منكم. بالنسبة لموضوع محمد لما طلع معايا واتكلم في موضوع النسيان بتاع ابراهيم، انه كان بياخد عقاقير تنسيه او انه كان بينسى، وسألنا ساعتها هل يا جماعة الكانسر بينسي؟ الناس ردت وقالت لا، الكانسر ملوش علاقة بالنسيان. فكان السؤال ابراهيم كان بياخد ايه؟ لدرجة ان اخوه بيقول لك كان بيدخل يقول له كلمة لو دخل وخرج كان بينساها. طلعتي رديتي على خالد بفيديو انه كان بيطلب من اخوه مشروع، واخوه قال له حرام عليك ده انا بجيب بيه ادوية وبجيب بيه. هو محمد لما طلب، هو اخوه متربين مع بعض 50-60 سنة، هو كمان شقي عليه وكان بيساعده وهو في النادي قبل ما تسرقيه وهو عمره 19 سنة. هما اللي كانوا بيصرفوا عليه وواقفين جنبه. فعادي، ما هو انا النهارده بقف جنب ابني واخويا عشان لما اكبر ابني واخويا يشيلوني، فده مش عيب. انت اللي طلعتي سرقتي وقشيتي وخدتي مالهم، خليتي اهلك وحبايبك وقرايبك وعشائك يستمتعوا بخير ابنهم، عايزاهم يسكتوا؟ فده ما يدينهمش ابدا. انا بيني وبين اخواتي، انا بيني وبين ولادي، شلتكم وانتوا صغيرين، شيلوني لما اكبر، هي دي الحياة. بس لما ربنا يبتليهم بحية صفرة زيك تيجي تقش الليلة كلها، الله يعينهم عليكي، هما مش قدك، ده ناس غلابة. نيجي بقى للمحامي المحترم اللي طلع وقال على موضوع العقاقير السامة. بصراحة لفت نظري الفيديو قديم، انا كنت مخزناه على الكمبيوتر ورجعت له، ونسمع مع بعض يمكن يفيدنا في حاجة ويمكن ينفعنا في شيء. نفكر مع بعض ونسمع. انا رحت زرت ابراهيم شيكا قبل رمضان باسبوع، تمام؟ يمكن محدش يعرف الموضوع ده خالص لان انا ما نشرتش الصور ولا قلت حاجه زي كده ولا حد يعرف، لان انا مش شايف ان دي حاجه لازم الناس تعرفها، يعني حاجه بيني وبين صاحبي الله يرحمه. المهم انا بقول الموضوع ده دلوقتي عشان عايز اوصل لنقطه معينه تخص الفيديو اللي انتشر من قيمه 3-4 ايام لواحده بتطلع بتقول ان هبه التركي باعت اعضاء في جسم شيكا عشان تاخد فلوس تعيش بيها. اللي انا جاي اقوله ان اليوم اللي انا رحت ازور فيه شيكا، هو من بعد اليوم ده ما عملش عمليات تاني على فكرة، تمام؟ رحت ازوره وكانت هبة هي اللي بتعمل له العلاج من الالف للياء. فاحنا قاعدين معاه، رحت انا ومنسي، تمام؟ واحنا قاعدين مع بعض كده، هبة راحت قالت ايه انا نازلة اجيب العلاج بتاعه.
ونزلت جابت العلاج وطلعت حطيت له العلاج كله وفي الكانونا ويعني واديت له العلاج بتاعه كله تمام، والمحاليل والادويه كل حاجه كل حاجه يعني. فانا سالتها سؤال عادي كده، لو اي بني ادم ممكن يقعد يسالها السؤال ده: انت ليه يا هبه مش بتجيبي يعني العلاج كله مره واحده، بدل ما كل يوم تنزلي تجيبي علاج اليوم يعني طب تجيبي كله مره واحده؟ راحت ردت عليا قالت لي: هو انا لو معايا الفلوس كنت هجيب، بس هو اللايف اللي الشيكا بتفتحه كل يوم في ناس بتحبه وبتساعده في اللايف، فبالفلوس دي بجيب بيها العلاج بتاع شيكا. فنوصل هنا النقطة ان دي لو واحدة كانت باعت حق اعضاء من جسمه اكيد كان هيبقى معاها فلوس وهتجيب له العلاج بدل ما كان. الجملة اللي يهمني، هو طبعا طلع بيطبل لها، وانا هنزل لكم الفيديو بعد ما اخلص الفيديو ده. هو طبعا طلع بيطبل لها وبيدافع عنها، بس هنا هو قال كلام خطير جدا، انها بتنزل تجيب العلاج اليوم بيومه. العلاج بتنزل تجيبه اليوم بيومه. وعلاج ايه؟ بيتحط كمحاليل وبيتاخد، هي بتطلع تحط له المحاليل وبتستخدم له المحلول كل حاجة هي بتعملها. حاجة كمان مهمة ذكرها، انها بتجيب العلاج اليوم بيومه لان ما عندهاش فلوس، او لانها مش عايزة تنسى العلاج وحد يشوفه هو بياخد ايه. هو حضرتك معاكي فلوس للمشتريات في المشفى ومعاكيش فلوس للعلاج؟ حضرتك معاكي فلوس تجيبي ايفون لمحمد ايهاب وتروحي الكوافير وتنفخي بعشرات الالوف وما عندكيش فلوس تجيبي العلاج على بعضه؟ هو حضرتك معاكي فلوس كل يوم ساعة بتلمع فيكي في التلفزيون وما عندكيش تجيبي العلاج بتاعه؟ هو حضرتك معاكي فلوس عشان العربية والشقة والتشطيبات والفرش ما عندكيش فلوس لعلاجه؟ اما كنت بتطلعي تتسولي على اساس ايه؟ كنت بتطلعي تمدي ايدك على اساس ايه؟ كل الملايين اللي لميتيها دي وبتنزلي تجيبي علاج اليوم بيومه وانتي تديهوله في مرض خطير زي ده؟ لذلك 2 ابراهيم لم يتعافى، لم يقع منه رمش. شيء غريب وشيء عجيب، لكن شرفاء مصر هيحلوا اللغز. وراكي لغز كبير يا قادرة، ما يقدرك الا ربنا. بعت اسلام يهددني، طمني اسلام قولوا له دي ما بتتهددش.